صباح الفل. طبعا الحاجة اللي بتشغل الرأي العام المصري والعالمي اليومين دول ومن أول السنة الأوضاع الاقتصادية المنيلة بستين نيلة اللي كلنا عايشينها. أنا وأنت وأنتي وكلنا مع بعض، كلنا متأثرين بالأوضاع الاقتصادية اللي موجودة دلوقتي، وبنعاني من ارتفاع الأسعار في مصر وفي العالم كله. لسه من يومين ثلاثة كان في إيطاليا في مظاهرات عشان ارتفاع الأسعار، والناس في ألمانيا بتصوت من ارتفاع الأسعار وبياخدوا ازازه زيت وكيلو دقيق في السوبر ماركت وجو رخيص جدا يعني. وطبعا السؤال اللي بيطرح نفسه دلوقتي، هل الاقتصاد المصري اقتصاد ضعيف ولا اقتصاد قوي؟ هل احنا كنا ماشيين في سكه كويسه وبعدين نتيجه لظرف طارئ حصل فكعبلنا وقعنا، ولا احنا اساسا متكحولين على عيننا من اول الطريق وماشيين بنزحف؟ لو عايز تعرف الحقيقه واصل الحكايه تعال اما اقول. اهلا بكم مره تانية. زي ما قلنا في المقدمة إن إحنا دلوقتي عايشين في ظروف اقتصادية صعبة جدا في مصر وفي العالم كله، وفي الأوقات اللي زي دلوقتي بيبقى دايما في شقين، في إعلام موجه وإعلام داعم للحكومة وبيقول إن إحنا أحسن اقتصاد في الدنيا وماسك الطبلة والشخليلة وعمال بيطبل، والناحية التانية في ناس عايزة تهدم المعبد وعايزة تهدم الدولة وعايزة تجيب عليها واطيها وتخربها وتقعد على تلها وبتقول لك احنا هنفلس واحنا اقتصاد منايل بستين نيلة والحكومة وحشة والناس وحشة وانا وحش وانت وحش ويخلي الدنيا سواد خالص. طب انت تسمع الكلام ده ولا تسمع الكلام ده؟ ولا تسمع الكلام ده ولا ده. ربنا خلق لك عقل عشان تفكر، وانا لو كنت اتعلمت حاجة من كلية الهندسة اللي انا درست فيها، اتعلمت ازاي اتعلم، ازاي ان انا افكر. سيبك من الهندسة ومن الكلام ده، المهم ان انت تفكر. 1+1=2 يا جماعة، لا هتبقى 3 ولا هتبقى 1. 1+1=2. الأرقام ما بتكذبش. خلينا نشوف وضع الاقتصاد المصري من خلال الأرقام، ده المهم بالنسبة لنا. أنا لا هصدق الحكومة ولا أنا هصدق المعارضة والناس اللي عايزة تخربها وتقعد على تلها. في ناس خبراء وإعلاميين ماسكين الطبلة والشخليلة وعمالين يطبلوا. يا عم اقعد على جنب ما تقرفناش، احنا مش ناقصينك ولا ناقصين تطبيلك ولا ناقصين قرفك. وواحد تاني طالع يقول لك يا عم احنا زي لبنان واحنا رايحين في داهيه واحنا هنشوف ايام سودة ومش عارف ايه. يا عم ادخل في برطمان الترش اللي انت كنت فيه واقفل على نفسك عشان مش ناقصين قرفك. خلينا نفكر ونشوف. احنا هنبص على الارقام ونشوف الارقام بتقول ايه، والارقام ما بتكذبش. وزي الفيديو اللي فات ما شرحنا يعني ايه معدل التضخم وعرفنا ايه معناه وايه الدلالات بتاعته، النهارده كمان عشان نقدر نفهم حال الاقتصاد المصري في مؤشر مهم جدا لازم نفهم معناه كويس قوي. وخلوا بالكم يا جماعه برضه عشان نبقى واضحين، انا راجل مش خبير اقتصادي، انا راجل مهندس، بس انا بحب اشغل دماغي، فانا هشرح الامور بطريقه بسيطه، مش هندخل في تعقيدات اقتصاديه وازاي دي بتتحسب وازاي دي بتتحسب. احنا في ارقام البنك المركزي بيعلنها والحكومه بتعلنها والبنك الدولي بيعلنها. الارقام دي بتتحط في تشارتس عشان تساعد الناس اللي ما بتفهمش، اللي زي حالاتي كده، ان هم يفهموا الدنيا ماشيه ازاي ورايحه فين وجايه. فخلينا نبتدي باول مؤشر، حاجه اسمها الجي دي بي. يعني ايه جي دي بي؟ الجي دي بي هو الجروس دوميستيك برودكت، يعني الناتج المحلي الاجمالي. يعني ايه الناتج المحلي الاجمالي؟ هو القيمه الاجماليه لجميع السلع والخدمات النهائيه اللي بتقوم بانتاجها اي دوله خلال فتره زمنيه محدده. طيب يعني ايه الناتج المحلي الاجمالي؟ ببساطه شديده هنضرب مثلا بصناعه العربيات، تجميع العربيات اللي في مصر. انت بتجيب الشاسيه من بره، بتجيب المواتير من بره، بتشتري من هنا مثلا الكراسي بتجيبها من تاكي، بتجيب الازاز من جريش، في الاخر بتجمع الحاجات دي كلها، دي المصاريف بتاعتك، وبتبيع العربيه. سعر بيع العربيه النهائي ده هو ده الناتج المحلي بتاعك. ما بقعدش بقى اقول انا بعت سفنج بكام ولا بعت كراسي بكام وبعت ازاز بكام، لا، هو سعر نهائي لكل السلع والخدمات اللي بتتقدم في الدولة خلال سنة. والرقم ده كل ما بيكبر معناه ان انت الاقتصاد بتاعك اكبر واقوى، وده المفروض ان هو بينعكس على مستوى المعيشة بتاعك. اضرب لك مثل برضو يحاول يقرب الموضوع شوية. لو انت صاحب مصنع او صاحب ورشة او صاحب محل، مش انت كل ما بتبيع اكتر كل ما انت المفروض ان انت مستواك يتحسن؟ ما انت بتبيع اكتر بتكسب اكتر، فالمفروض ان انت مستواك يتحسن. هي حاجه شبه كده. عامه لو مش قادر يعني تستوعب الفكره بالظبط عامله ازاي، هو رقم كل ما بيزيد كل ما ده معناه ان انت الاقتصاد بتاعك بقى اقوى. خلينا نشوف كده الارقام بتقول ايه. خلينا نبص على الناتج الاجمالي
المحلي لمصر من 2014 ل 2021. زي ما احنا شايفين كده، هو ابتدى في 2014 ب 305 مليار ووصلنا لحد في 2021 ل 396 مليار دولار. لو انت شايف الكيرف هتلاقي الكيرف في تصاعد. طب تعال نشوف معدل النمو السنوي. يعني ايه معدل النمو السنوي؟ يعني الناتج الاجمالي المحلي بتاعك ده اللي هو الجي دي بي ده بيزيد بمقدار قد ايه سنويا. ده برضو مؤشر تاني مهم. ابتدى في 2014 2.92، وصل لأعلى درجة في 2019، والنهاردة في 2021 3.3%. بس هو ده هنا كده بيقل. هو بيقل، بس خلي بالك من حاجة، هو ابتدى يقل فين؟ في 2020 يا جماعة، ده سنة الكورونا اللي هي أواخر 2019 وأول 2020. هو في مصر كان في 2020 كان في، احنا فاكرين كلنا طبعا، الحبسة ومفيش انتاج والناس قاعدة في البيوت وحظر تجول والجو ده كله، فطبيعي ان ده بيقلل الناتج المحلي لأي دولة في الدنيا. طيب يا ترى الرقم ده كويس ولا وحش؟ ما انا ما اقدرش افهم الرقم لوحده، انا مش عايش في جزيرة لوحدي. خلينا نشوف الدول اللي حوالينا عاملة ازاي عشان نقدر نفهم الرقم ده هل رقم كويس ولا رقم وحش. هنضرب مثل ب4 دول: السعودية بما ان هي اقوى اقتصاد عربي، المانيا اقوى اقتصاد اوروبي، امريكا اقوى اقتصاد في العالم، وهناخد كمان الامارات عشان قوة الاقتصاد الاماراتي، ودي مفاجأة كانت بالنسبة لي لما بصيت في الارقام، قريبة جدا من الاقتصاد المصري. وهناخد لبنان كنموذج لدولة عندها مشاكل اقتصادية رهيبة جدا، وكلنا عارفين ان يعني هم فلسوا او على وشك الافلاس، او يعني ناس بتقول كده وناس بتقول كده. فخلينا برضو نشوف الارقام. تعال نبص على التشارت. شايفين السعودية ومصر والامارات. لو لاحظت هتلاقي ان ال3 دول الخطوط في تصاعد، وانت جيت في 2020 بقيت قريب جدا من الارقام بتاعة الامارات. احنا هنا واخدين الارقام لحد 2020، الارقام دي لحد 2020، ومن 2022 ل 2026 ده اللي كان متوقع. والارقام دي ارقام صندوق النقد الدولي. الارقام بتاعت الاقتصاد المصري جايه من البنك المركزي المصري، وهسيب لكم اللينك بتاع الداتا دي كلها في الديسكريبشن. والارقام بتاعت بقيه الدول كلها جايه من بيانات صندوق النقد الدولي. فانت كان المفروض المتوقع، الشارت دي معموله في 2021، كان متوقع ان انت تفضل تكمل في تزايد في 2022 لحد 2026 لحد ما توصل ل 605 مليار دولار الجي دي بي بتاعك، وده يعدي الرقم بتاع الامارات. فاعتقد ان احنا بالمقارنة مع الامارات والسعودية يعني ماشيين كويس، مش وحش. طيب تعال نبص بقى اقوى اقتصاد في اوروبا عامل ازاي. هو اقتصاد المانيا. المانيا في 2021 محققة جي دي بي 4.2 تريليون دولار. طب أمريكا أقوى اقتصاد في العالم محققة 22.9، يعني almost 23 تريليون دولار. فعشان كده يا جماعة خلوا بالكم برضو، احنا يعني اقتصاد الدول العربية كلها على بعضها ما يجيش حاجة وسط الناس دي. يعني احنا مصر والسعودية والإمارات أقوى 3 اقتصاديات في الدول العربية كلها وفي أفريقيا. يعني طبعا السعودية والإمارات مش في أفريقيا يعني، بس يعني بالنسبة للدول العربية احنا ال3 على بعض ما نجيش نص الجي دي بي بتاع ألمانيا. فبرضه لازم نخلي بالنا من الأرقام دي. معدل النمو السنوي للناتج المحلي الإجمالي للدول دي كلها على بعضها عاملة ازاي؟ بص كده على التشارت. مصر الأزرق اللي فوق، في 2020 مصر الدولة الوحيدة من ال5 دول اللي فضلت محافظة على معدل نمو سنوي بالموجب في 2020. يتهيألي دي حاجة محتاجين ان احنا ناخد بالنا منها، ان انت كل الدول في 2020 اللي هي سنة الكورونا ركبت الغواصة ونزلت في النيجاتيف، ما عدا مصر فضلت 3.3. وبرضه نفس القصة من 2022 ل 2026، ده كان المتوقع بناء على تحليلات آخر 2021 قبل بقى ما ندخل في الجو بتاع روسيا وأوكرانيا والجو المنايل النيل اللي احنا عايشين فيه ده دلوقتي. فكان متوقع ان انت في 2026 توصل لمعدل نمو 5.8، أعلى من الإمارات والسعودية وألمانيا وأمريكا. دي برضه نقطة لازم ناخد بالنا منها. طيب لو جينا بالبلدي بقى كده نحسب من 2013 ل 2021 معدل النمو ده عامل ازاي، هتلاقي ان انت مصر محققة نمو 37.6%،
في حين ان دولة زي لبنان سالب 59.5، يعني almost ماينس 60% في الجي دي بي بتاعها، في اجمالي الناتج المحلي. فطبعا يعني اللي يقول لك مصر زي لبنان، انت عارف ده هتحطه فين؟ ده يرجع البرطمان يا معلم وقفل على نفسك، عشان ما فيش وجه للمقارنة اصلا. احنا شفنا اقتصاد مصر والسعودية والامارات والمانيا وامريكا عامل ازاي. طب ما تيجي نبص على لبنان كده، شوف الجي دي بي بتاع لبنان من 2013 ل 2020. مبدئيا هو في 2013 كان الناتج المحلي بتاعه 46.9، قول 47 مليار دولار. 2020 19 مليار دولار، يعني اقل من النص. بص كده هتلاقي التشارت راكبه الزحليقه ونازله تحت، ويقول لك احنا هنفلس زي لبنان. طيب شوف معدل النمو عامل ازاي، نفس الزحليقه نازل لتحت، بقى ناقص 21.5. انت في 2020 اللي هي سنة الكورونا كنت عامل 3.3، كنت محافظ على معدل نمو بالموجب. لبنان في 2020 ناقص 21.5. انت متخيل الرقم؟ عشان اي حد يجي يقول لك احنا هنفلس زي لبنان، تقول له ايه؟ اقفل البرطمان يا معلم. تعالوا نبص برضو على رقم تاني مهم جدا دلوقتي، بما ان احنا عايشين في معدلات زيادة اسعار رهيبة، وهو معدل التضخم. زي ما اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت، كل ما معدل التضخم ده بيزيد كل ما الاسعار بتزيد. نبص برضو على التشارت بتاعت مصر. احنا في 2017 وصلنا في نص 2017 تقريبا، وصلنا لأعلى مستويات التضخم. انت كنت قرب 33%، وبعد كده ابتدى يرجع ينزل تاني، ووصلنا في يناير 2022 ل 10.5%، وده رقم عالي جدا في الوقت الحالي، لان كان المستهدف حوالي 7% بلس اور ماينس 2%. فانت 10.5% ده رقم عالي حاليا، عشان كده احنا حاسين بارتفاع شديد جدا في الاسعار. الخمس دول اللي احنا بنقارن بيها دي من 2013 ل 2022، مصر الازرق زي ما احنا قلنا، انت وصلت ل 29.8 في 2017. ده برضو نخلي بالنا ان دي السنة بتاعت تعويم الجنيه، هو 2016-2017. فانت وصلت ل 29.8، وبعد كده ابتديت تنزل بمعدل كويس جدا لحد اخر 2021 ب 4.9. خلي بالك انت جاي في 2013 9.9، يعني انت في 2021 اللي هي برضو تاني سنة من سنتين الكورونا، انت وصلت ان انت معدل التضخم بتاعك بقى اقل معدل تضخم في خلال اخر 10 سنين، ودي حاجة كويسة جدا. ده برضو مؤشر من المؤشرات الكويسة. وبعد القصة بتاعت روسيا واوكرانيا رجعنا ل 10.5%. بس خليك بص بقى برضو على بقية الدول في 2022 بقت عاملة ازاي. كله عالي، يعني ألمانيا بقت 7.3، أمريكا بقت 7.9، وهم جايين من أرقام قليلة جدا. يعني انت لو بصيت من 2013 هتلاقي معدل التضخم في ألمانيا وأمريكا 1.3، 2014 0.2 و 0.5. يعني الناس دي كانت ستيبل جدا، فإن هي توصل ل 7.9 و 7.3 دي مصيبة سوداء. يعني تعال نبص على لبنان اللي بيقول لك احنا هنفلس زيها. معدل التضخم في 2022 وصل 226% يا جماعة. انت متخيل يعني ايه 226%؟ يعني انت النهاردة تروح تشتري الحاجة بجنيه، بكرة تلاقيها ب2 جنيه، بعده تلاقيها ب4 جنيه، بعده تلاقيها ب8 جنيه، حاجة يعني مهزلة. فطبعا ما فيش وجه للمقارنة للناس اللي بتقول ان احنا هنفلس زي لبنان، ان احنا هنفلس زي سريلانكا. بس انا للاسف ما لحقتش اجيب يعني الداتا بتاعت سريلانكا. فالارقام بتبين يا جماعه، احنا شايفين التشارتس اوضح حاجه تبين لك احنا كنا فين وماشيين ازاي. طب هل معنى كده ان الدنيا زي الفل وان احنا ماشيين كويس والحياه موز باللبن وكل حاجه زي الفل؟ لا طبعا، انا ما اقدرش اقول الكلام ده. في حاجات كويسه، المؤشرات العامه بتقول ان الاقتصاد كان ماشي كويس، بس انا ما بحسش بده ليه وانت ما بتحسش بده ليه؟ في فرق ما بين مؤشرات الاقتصاد وانت كمواطن مدى الرفاهيه بتاعتك وتحسن مستوى المعيشه عامل ازاي. دي حاجه ودي حاجه، لان مؤشرات الاقتصاد ما بتراعيش عداله التوزيع، ما بتراعيش الفقر،
ما بتراعيش حاجات كتيرة جدا ممكن نتكلم عنها ونخصص لها حلقة لوحدها. لكن إجمالا كدولة احنا كنا ماشيين كويس بالأرقام اللي احنا شفناها دي، احنا كنا ماشيين كويس. لكن عندك مشاكل، وعندك مشاكل كبيرة جدا، مش مشاكل قليلة. طيب من ضمن الحاجات البعبع اللي الناس بتتكلم فيه دلوقتي الديون الخارجية لمصر، أو بمعنى أدق الدين الخارجي والدين الداخلي، الاتنين أرقام كبيرة. بس يا ترى هي أرقام كارثية ولا مش أرقام كارثية؟ تعال نشوف. أنت الدين الخارجي في مصر النهاردة 137 مليار دولار، في 2018 كان 93 مليار دولار. طبعا دي زيادة كبيرة، بس عشان نقدر برضو نبص لحجم الدين ما ينفعش تبص له كرقم بس، لا لازم نحلل الرقم ونشوف الرقم ده دلالته ايه. احنا عارفين ان الديون في حاجة اسمها شورت تيرم ولونج تيرم، يعني ديون قصيرة الأمد وديون طويلة الأمد. طويلة الأمد دي زي ايه التقسيط المريح كده، على 5 سنين وعلى 10 سنين وعلى 20 سنة وعلى 40 سنة كمان. انت في عندك ديون لحد سنة 2040 لحد 2040 الرقم مش غلط، يعني كمان 20 سنة هنقعد ندفع فيها وندفع الفوائد بتاعتها. اللي بيبقى خطر قوي اللي هي الديون قصيرة المدى، لأن دي لازم تدفع وقتي، فدي نسبتها من إجمالي الديون الخارجية بتاعتك 8%، وده رقم كويس، ده رقم قليل كمان. لو جينا بصينا للتوزيع بتاع الديون بتاعتك هتلاقي إن أنت عندك حوالي 38% من الديون للمؤسسات الدولية، وعندك حوالي 23% سندات وذون خزانة، وحوالي 9% ودايع، و8% ديون قصيرة المدى، وأقل من 1% دي ديون للقطاع الخاص. طب انت مديون لمين بقى؟ احنا قلنا ان انت عندك 38% من الديون بتاعتك لمنظمات دولية زي البنك الدولي وصندوق النقد الدولي والبنك الاستثمار الأوروبي وبنك الاستثمار الأفريقي. طيب احنا اللي يهمنا في الموضوع ده البنك زي السمعة، صندوق النقد الدولي. صندوق النقد الدولي ليه عندك 24 مليار دولار بس بس من ال 137 مليار دولار. فالناس اللي عمالة تقول لك صندوق النقد الدولي هيفلسنا ومش هيفلسنا، هو حوالي 17.5% من إجمالي الديون الخارجية بتاعتنا. رقم كبير، 24 مليار دولار، رقم كبير، بس مش رقم خزعبلية، مش هو مش هيبيعنا بكرة، لأن الناس بتهول جدا من ديون مصر عند صندوق النقد الدولي. لا هو الرقم كبير بس مش الرقم المفزع، يعني هو يعني 17.5% بس، مش كتير قوي يعني. طبعا احنا بنمر مرور سريع كده على قصة الديون الخارجية دي، ممكن نبقى نعمل فيديو نتكلم فيه بالتفصيل عن كل ما يخص الديون الخارجية. بس احنا بنشوف الناس عمالة تقول احنا بندين كل يوم بأرقام خزعبلية ملهاش اي علاقة بالمنطق ولا ليها اي، اللي يقول لك احنا بندين بمليار دولار كل يوم، جو رخيص جدا يعني. فقلنا نبص ونشوف الارقام بتقول ايه. انت كل الموضوع 137 مليار دولار، كتير كتير. تعال نشوف انت عندك ودايع في مصر من الدول العربية كام؟ 11.9 مليار دولار، يعني almost 12 مليار دولار. الكلام ده اخر سبتمبر 2021، يعني مش داخل فيه حاجة في 2022. بس الملاحظ هنا ان انت كان عندك ودايع في 2018 17.4 مليار دولار، ونزلوا بنسبة كبيرة جدا. في فرق ملحوظ ما بين إجمالي الودايع من الدول العربية في 2018 و2021، وده يديك مؤشر برضو مش حلو قوي. لو بصينا على الدين الخارجي، التشارت دي بتوضح الدين الخارجي من 2014 كان 46 مليار دولار، والنهاردة في الكوارتر الأولاني من 2022 وصل 137.4 مليار دولار. الخط في تصاعد، دي برضو حاجة مش حلوة. طيب محتاجين رقم تاني كمان مهم نتكلم عنه، هيوضح لنا حاجة كبيرة. نسبة الدين الخارجي للجي دي بي بتاعنا، دي نسبة مهمة جدا، اللي هو نسبة الديون اللي عليك من الناتج المحلي الإجمالي. يعني بالبلدي كده، انت لو انت واخد قرض بتدفع قسط قد ايه من الدخل بتاعك؟ انا واخد 1000 جنيه، انا واحد دخلي 1000 جنيه، بدفع 400 جنيه، يبقى انا كده بدفع 40%.
بدفع 90 جنيه فانا كده بدفع 90% من المرتب بتاعي، فكده مش هعرف اعيش. فحتى هتلاقي في القروض والفيز والكريدت كاردز والكلام ده بيقول لك ان انت بيديك ان انت ما ينفعش يبقى الاستقطاعات بتاعتك اكتر من 40% من مرتبك. احنا في 2014 كان 15.1، النهارده احنا 32.6، رقم كبير مش قليل، بس وزن ال 40% اللي احنا قلنا عليهم. يعني ما اقدرش اقول ان هو رقم خطر بس لو زاد عن كده هيبقى خطر، خصوصا ان هو بيزيد كمان مع اجمالي الديون الحكوميه عامه، ان انت عندك فيه دين داخلي ودين خارجي. هنشوف كمان شويه الدين العام عامل ازاي كنسبه من الجي دي بي. لو جينا بصينا لاجمالي الدين الحكومي، اجمالي الدين الحكومي ده دين داخلي ودين خارجي كنسبه من الجي دي بي. هنقارن برضو ما بين مصر وما بين ال5-6 دول اللي احنا بنتكلم عنها. انت وصلت في 2021 ان الدين اجمالي الدين العام بتاعك 91.5% من الناتج المحلي الاجمالي. ده رقم كبير جدا، ده رقم مش قليل. بس لو بصينا على دولة زي ألمانيا اللي هي أقوى اقتصاد في أوروبا وتعتبر رابع اقتصاد في العالم، 72.5%. ده برضو إجمالي الدين العام داخلي وخارجي. طب أمريكا 133%. فأنت ستيل مش هقدر أقول لك إن أنت الرقم قليل، لا هو رقم عالي بس مش كارثة. ما تيجي كده نشوف ترتيب الدول في النسبة دي عاملة إزاي، اللي هي نسبة الدين العام للجي دي بي. تعال نبص كده نشوف إحنا ترتيبنا فين بالظبط. إحنا نمرة 36. أنت عارف مين أكتر دولة عندها نسبة دين للإنتاج المحلي بتاعها مين؟ مش هتتخيل. اليابان. نعم اليابان المركز الأول بكام يا معلم؟ 257%. طب مين تاني أعلى مننا؟ إيطاليا في المركز السادس، كام يا معلم؟ 155%. يا نهار اسود. طب أمريكا المركز ال11 133%. طب مين تاني يا معلم؟ انجلترا المركز ال25 108%. يعني احنا مش رايحين في داهية. ألمانيا، انت اليابان وإيطاليا وأمريكا وانجلترا دول G20، دول G7 كمان، يعني من أكبر 20 اقتصاد في العالم، وعندهم نسبة الدين العام بالمنظر اللي انت شايفه. فانت ما انتش رايح في داهية. طب إجمالي الدين المحلي في مصر بالجنيه قد ايه؟ 4.7 تريليون جنيه. ده رقم خزعبلي على فكرة. رقم كبير جدا. بس احنا زي ما بنقول الحاجات الكويسة بنقول الحاجات الوحشة. احنا اجمالي الدين عندنا عالي جدا 91%، ده رقم كبير جدا. بس احنا شفنا امريكا وايطاليا واليابان وانجلترا عاملين ازاي، فيعني ماشي الحال. يعني مش احسن حاجة في الدنيا بس مش مصيبة سوداء. يعني اجمالي الدين المحلي على اجمالي الناتج المحلي عامل كام في المية؟ 81%. بس طيب هل معنى كده ان احنا الارقام دي بتقول ان الاقتصاد زي الفل واحنا احسن دولة في العالم؟ لا خالص. عندنا مشاكل كبيرة جدا، ولو اتحلت هنبقى احسن من كده بكثير. وبرضه لو اتحلت انا وانت وغيرنا هنحس ان الحياة افضل بكثير. انت برضه مهما كان المؤشرات اللي احنا اتكلمنا عنها دي، ده حبر على ورق بالنسبة لي. انا في الاخر اللي يهمني ان انا مش لاقي، انا معايا فلوس والدنيا غالية، انا مش عارف اتعلم كويس، مش عارف اعيش كويس، مش عارف اعمل الحاجة اللي انا عايز اعملها. عايز اشتري حاجات كتيرة وعايز اعمل حاجات كتيرة في حياتي ومش عارف. عندي صعوبة عالية جدا. الصعوبة دي انا مش هبقى كويس لما انت تقول لي ان الاقتصاد مؤشراته كويسة. انا مالي يا عم؟ انا عايز انا ابقى كويس، انا عايز اصرف واجيب واشتري والبس كويس واخرج كويس واكل كويس واعلم عيالي كويس واعالجهم كويس. انا فين من الموضوع ده؟ هقول لك انت فين. انت عندك مشكلة ان انت في ارقام كتيرة جدا مش في مصلحتنا. زي مثلا عندك عجز في الميزان التجاري رهيب جدا. العجز في الميزان التجاري ده يعني الفرق ما بين صادراتك ووارداتك. لو احنا كده جينا بصينا على التشارت دي، اجمالي الصادرات والواردات بتاعتنا، انت في 2020 2021
انت صادراتك كلها على بعضها كده بترول وغاز وسلطاتك وبابا غنوجك 28.5 مليار دولار. تستورد كام بقى يا معلم؟ 70.7 مليار دولار، يعني اكتر من 3 او يعني 2.5 مرات. ده رقم كبير جدا. فطبيعي ان انت هيبقى عندك تضخم، هيبقى عندك ضغط على العملة الأجنبية عشان انت ما بتصدرش كويس. ما هي دي من ضمن مشاكل الاقتصاد المصري. انت عشان الاقتصاد عندك يبقى كويس لازم تصدر، لازم العجز الميزان التجاري ده يتعدل. انت كل ما العجز ده بيقل، كل ما الميزان بتاعك بيتعدل، كل ما الدنيا بتبقى كويسة بالنسبة لك. فانت بص هنا بقى كده على التشارت اللي بتبين الميزان التجاري. انت عندك عجز 42 مليار دولار، فانت راكب الزحليقة. يعني شوف المؤشر، ما هو في مؤشرات طالعة لفوق دي حلوة، المؤشرات اللي نازلة لتحت دي مش حلوة، وخصوصا لما تبقى نازلة زحليقة كده. يعني انت عندك 2019 2020 كان عندك 36 مليار، 2020 2021 العجز عندك 42 مليار دولار. ده رقم كبير. احنا شايفين الزحليقة اهي. عشان الاقتصاد بتاعنا يتحسن لازم الاستيراد يقل شوية، ولازم التصدير يزيد. وعشان الكلام ده برضو يبقى كويس والعملة تبقى قوية لازم يبقى في وفرة في الدولار، لأن دي العملة الرئيسية. لما هيبقى في وفرة في الدولار سعر العملة هيقل، لما سعر العملة هيقل الحاجات اللي احنا بنستوردها من بره هترخص، تبقى الاقتصاد بتاعنا قوي، نقدر نشتري حاجات أكتر. طب تعال نبص ايه مصادر النقد الأجنبي في مصر، وده هيبين لنا برضو حاجات، مشاكل من ضمن مشاكل الاقتصاد. عندك 5 مصادر مهمة للنقد الأجنبي: إيرادات قناة السويس، والسياحة، وتحويلات المصريين بالخارج، والصادرات، والاستثمار المباشر. أول رقم لازم تاخد بالك منه الاستثمار المباشر. أنت في 2020-2021 5.2 مليار دولار، ده رقم يكسف، ده رقم فضيحة. يعني 5.2 مليار دولار ده رقم فضيحة، دي مصيبة سودة. أنت دولة عايزة تقوم بالاستثمار بتاعها، يبقى انت الاستثمار الخارجي بتاعك، الاستثمار المباشر 5.2 مليار دولار، دي مصيبة سودة. طبعا احنا ما عندناش وزارة استثمار اساسا اصلا، يعني ده رقم منيل. يليه نيلة السياحة 4.8 مليار دولار. يا جماعة دي ارقام تكسف. انت لما يبقى انت في مصر عندك سياحة شاطئية، وسياحة آثار، وسياحة علاجية، ومش عارف 3/4 آثار العالم، وسياحة مؤتمر، عندك جميع أنواع السياحة اللي في الدنيا، وفي الآخر يبقى عندك 4.8 مليار دولار، دي حاجة تكسف. لا بقى لا تقول لي كورونا ولا تقول لي زفت. انت أساسا كبيرك الرقم، يعني في آخر 10 سنين اللي وصلت له يعني وفردت ظهرك قوي 9.8 مليار دولار. ده كلام فارغ يا جماعة. انا مش عايز يعني، خلينا هنتكلم في الحاجات دي بالارقام والتفاصيل في فيديو تاني، بس دي ارقام مخزية. يعني السياحة مخزية في مصر، ما ينفعش. انت دولة عندك كل المقومات دي ودي الارقام بتاعتك، لا ما ينفعش طبعا، لازم تبقى احسن من كده بكتير. طب لو بصينا على التوزيع بتاع مصادر النقد، مصادر النقد الاجنبي في مصر عاملة ازاي؟ اعلى مصدر للنقد الاجنبي في مصر تحويلات المصريين في الخارج يا جماعه. ما ينفعش يا جماعه، ما هو يعني لازم نتحسن عن كده شويه. معقوله انا الناس اللي شغاله في مصر، المصريين اللي شغالين بره، هم اعلى مصدر دخل دولاري 41%، والصادرات 37%، السياحه قناه السويس 7.7، السياحة 6.3، الاستثمار المباشر 6.8. دي أرقام سيئة، يعني ده اللي أقدر أقوله، دي أرقام سيئة. والأرقام دي هي اللي مخلياك مش حاسس إن الاقتصاد بيتحسن. زي ما قلنا إن الاقتصاد بيتحسن وفي مؤشرات كتيرة بتقول إن هو بيتحسن، بس في حاجات سيئة زي ده. الميزان التجاري لازم يتعدل، الدين الحكومي لازم يتعدل،
مصادر النقد لازم تتظبط عن كده كتير. الحاجات دي هتفرق معانا، هتفرق فرق كبير جدا، وهي كلها حاجات تتعدل. الفيديو ده كان مجرد ان احنا بنلقي ضوء، وعايزك من خلاله تقدر تقرا الارقام وانت بنفسك تحكم، تشوف الاقتصاد ماشي كويس ولا مش ماشي كويس، وايه المشاكل. انا يتهيألي ان الارقام اللي احنا شفناها دي كلها هتبين لنا الوضع عامل ازاي والمشاكل فين. هنعمل فيديو تاني نتكلم بقى عن المشاكل بالتفصيل، وايه المعوقات بتاعتها، وازاي ممكن افكار لحلها. طبعا برضو انا مش خبير اقتصادي ولا حاجة، بس في حاجات يعني مش محتاجة مخ. يعني انت مثلا بيقول لك السياحة مثلا، طب احنا مشكلة السياحة ايه؟ ان انت روسيا واوكرانيا، وانت معتمد على السياحة الروسية الاوكرانية، ده بنسبة كبيرة جدا. يعني هو اللي خلق روسيا واوكرانيا ما خلقش غير، يعني مفيش سياح في الدنيا غير روسيا واوكرانيا؟ يعني ما ينفعش نروح نجيب سياح من الصين مثلا؟ يعني بقية اوروبا اتعدمت ما بتسافرش؟ يعني برضو ما هو في حاجات مش محتاجة يعني. ما تبقى عندك يا عم 200 دولة في العالم ما تشتغل، وانت جات على الاثنين دول وقفلت؟ يعني هنفضل طول عمرنا محشورين في روسيا واوكرانيا؟ طب الاستثمار المباشر، يعني ليه المستثمرين مش عايزين يجوا؟ ما هو اكيد في اسباب، خلينا نتكلم بقى في الاسباب دي. الصادرات، انت ليه ما بتصدرش يا عم الحاج؟ ما انت خفضت العمله، نصدر بقى. ننتج يا جماعه، لازم ننتج. ما هو انت عشان تبقى كويس وعشان الناس تحس ان الحياه افضل بكتير لازم ننتج. ما ينفعش سياسه الاستهلاك، ما تنفعش. لازم يبقى فيه انتاج. انتاج بقى، ده زراعه، ده صناعه، ده خدمات، ده سوفت وير، مليون حاجه ممكن ننتج بيها. لازم ننتج ونصدر. طول ما احنا وارداتنا اكتر من صادراتنا مش هنتحسن، او هنتحسن بطريقه مش ملحوظه. ان شاء الله كمان يوم 15، احنا الفيديو ده انا بصوره 13، يوم 15 هيصدر التقرير الجديد بتاع البنك المركزي. ان شاء الله هنعمل فيديو عنه ونشوف الكوارتر الاولاني ده في 2022 ايه اللي حصل خلال ال3 اشهر دول، وتأثيرات الحرب الروسية الأوكرانية عملت إيه. زي ما احنا شفنا كان في توقعات كويسة ل 2022 و 23 لحد 2026. هنشوف بقى الدنيا وصلت لفين دلوقتي. هنشوف المؤشرات اللي كانت طالعة لفوق دي ركبت الزحليقة ونزلت، ولا لسه طالعة لفوق، ولا الموضوع عامل إزاي. وأشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله على خير. سلام.